صاحب الدم الخفيف رزاق احمد، وحبيت اقول لك انت نورت الحلقة مالتي #10. شوف، راح اقول لك الصراحه، اليوم انا ارتاحت، عبالك رايح سفره. تسلم. يعني غديتونا وضحكنا. سولفنا، ضحكنا. وسولفنا. حششنا، سحقنا. سحقنا. هواية هواية هوايه. وما شاء الله عليكم، يا رب موفقين ان شاء الله بهذا البرنامج. تسلم. احنا لازم هم اودعك شوية جوا، بس قبل لا اودعك خليني نسوي نكتب ذكرى هنا، لازم نكتب ذكرى ونعلقها مثل هاي. تفضل وياي. نولتونا. okay، هسه للاسف خلصت فقرتنا مال اليوم ومجبورين هسه احنا نودعك، وانا كلش مقهوره، حرامات. ليش؟ لين حتروح. لا بالعكس، انا اليوم هذا يوم سعيد احسب بحياتي، وسعدتونا انتم وقناة لنا، يا رب شرفتنا. موفقين اكيد. ان شاء الله. شرفت برنامج #10 وأنتم ما شاء الله. حضورك، وضحكتني صدق، ضحكتني، طلعت شخصيتك حقيقيه، انت اصلا مرح. الله مو يخليك. بس بالمسلسلات. طبعا. ما شاء الله عليك، انت محبوبه. تسلم. يا رب يا موفقة ان شاء الله وتصيرين نجمه اعلامية عربية ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، امين. هسه احنا لازم نكتب. نكتب، ليش لا؟ الذكرى. okay، هاي اوراق احنا داخل الصفحة. تمام؟ ثمانية. تعال غمض باش تكتب. غشش. هذه المدرسة انت ما عندك. اي، بعد ما يكتب القلم يم اسمي، شوف كذا كتب اني بس لا القى قلم. اي، تقرا ايش كتبت؟ يعني اول شيء تقرا، بعدين علقها. انا اقراها؟ اي، انت يعني تقرا. اقراها. امنياتي الى الشعب العراقي الحبيب بالامن والامان، وهذا اليوم كان يوم جميل من مع قناة لنا والمبدعه الغالية هيفاء حسون، اخوكم رزاق احمد. مقبض، تلاحظ يصير عندنا فضول ونقرا الناس ايش كاتبين. حبيبتك الغالية، hamburger time بالك. okay مشاهديني، هسه احنا حنروح الفاصل، وبعد الفاصل راح اعطيكم اخبار ال social media، تمام؟